عندما دخل العباس بن علي إلى الميدان لم ينجو أحدا من سيفه إلا اثنين، وذلك بإرادته لكي يذهبوا ويخبروا عبيد الله بن زياد بما وقع عليهم. فعند وصولهم إليه ارتعش مرعوبا من هول المنظر قائلا: ويحكم، من الذي فعل بكم هذا؟ تكلموا. فأجابه الناجي الأول قائلا: واحد قصته صيف وشتا تمطر، شفت بعيني ايده مقطع ويصدر سريع. واحد قصته صيف وشتا تمطر، شفت بعيني ايده مقطع ويصدر سريع سريع. شلون قلبك هسه يا مولاي من تقابله ما تلحق تفكر؟ شايل سيف اطول من صفنتك هاي، مدري ايش قلب رجليك من يخزر. يا مولاي من قلنا له ما تعبر، قفل كربله احتارينا وين نفر، ظل يطلع قبالي منين ما اندار. اول مره اشوف ابن ادم يخفر، سالني يا مولاي من قلنا له ما تعبر، قفل كربله احتارينا وين نفر، ظل يطلع قباله منين ما اندار. اول مره اشوف ابن ادم يخضر، سالني وقلت له مستطرق خسرني. وقال: هاي المشرعه لو صحره شو تصفر؟ يا مولاي ما استوعب من اذكر، سوالف على بال السيف ما تخطر، شنو نبله سهم بعيونه ومسيطر، شنو من يدق رجل جرف النهر يفطر، شنو من يكل جرب تلع القوم يكزبر، شنو يطلع لماي منين ما يحفر، شنو من القلق والخاف نستغفر، شنو واحد يقول للثاني اريد اظفر، شنو اللي ما عنده ظافر ياكل الخنصر، شنو خلانا شنو خلانا شنو خلانا مثل الحرمله نطفر. بالطف تنسمع دقة قلوب الخيل، فوق ظهوره اللو جبل ما يصبر. يراد لها جرأة الشردة من عباس، يراد لها جرأة الشردة من عباس. يكشفك لو كنت بالطيف متنكر، تشرد منه إلا بحالة وحدة يجوز، أقل شيء قبل 10 سنين متحضر. من شفنا زعل قامت خوذنا الضيق، كثر ما بقدم بالراس متخثر، قطعنا جفوف ردنا نوقف الامدادات، يقوش ما بجفة زينا بيها الشور، وقطعنا زنودة قطعنا زنودة وتندمنا. يا مولاي طلعت طقة زنودة ضلع تكسر. فالتفت عبيد الله بن زياد إلى الناجي الآخر قائلا: وأنت وأنت كيف رأيت العباس بن علي؟ تكلم. فأجابه الناجي الثاني قائلا: مثل جدر الحسن يا سيدي فور، أول مرة أشوفه انقطن ويعور. مثل جدر الحسن يا سيدي فور، أول مرة أشوفه انقطن ويعور. المكان المكان اللي بيحط رجله بخيت يصير. فيا مولاي كل الطف بقى يشور، هدف عائلته كان اكبر من المي حيل، ومشاهد راد يمل علقم يصور، والا كان بالطف عنده استعداد يشربهم ولسه انت تجي يبور. نصعد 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 للقمر بالليل ونطفيه، وبس ينزع الثامة كربلة تنور. نصعد للقمر عم نصعد للقمر بالليل ونطفيه، وبس ينزع الثامة. يا مولاي أقلك بس أخاف تموت، ترى العباس عنك قاعد يدور.